حدثت هذه القصة في الكويت في أحد الأيام شديدة البرودة، وبعد أن انتهى المصلين من صلاة الفجر وأثناء خروجهم من باب المسجد سمعوا بكاء طفل رضيع، وعندما توجهوا إليه وجدوه ملقى على الأرض وملفوف بكرتونة بيض فارغة ومعه علبة حليب وأنبوبة كريم وورقة مكتوب فيها روح الله لا يردك. وبعدما عثروا عليه المصلين قاموا بإبلاغ الأمن على الفور. حضر رجال الأمن وأخذوا الطفل وذهبوا به إلى المستشفى، ووجدوا أن حالة الطفل الصحية جيدة ولله الحمد. بدأ رجال الأمن بالبحث والتحري ولكنهم لم يتوصلوا إلى شيء رغم وجود بعض كاميرات المراقبة بالموقع، لكنها لم ترصد أي شيء أو تحرك يشتبه به. هنا قاموا بفحص الخط المكتوب على الورقة التي وجدوها مع الطفل، لكنهم لم يتوصلوا إلى أي شيء أيضا لأن صاحب الخط مجهول بالنسبة لهم. احتار رجال الأمن فقاموا بأخذ بصمة من قدم الطفل، لأنه عادة ما تقوم المستشفيات بأخذ بصمة قدم الطفل وكذلك بصمة الأم من أجل التفرقة بين الأطفال بالمستشفى لكي لا يضيع أي طفل من أمه. وذهبوا إلى جميع المستشفيات العامة والخاصة بالمنطقة وقاموا بالبحث والتحري عن حالات الولادة التي تمت داخل هذه المستشفيات منذ شهر، ومقارنة بصمة الطفل بالبصمات الموجودة في سيستم هذه المستشفيات، لكنهم لم يصلوا إلى أي شيء أيضا، فلا يوجد بصمة للطفل داخل هذه المستشفيات. هنا احتار رجال الأمن مرة أخرى فقام رجال الأمن بفحص تواجد الأطفال المولودين منذ شهر تقريبا ولديهم بصمة بالمستشفيات عند أسرهم، سواء عن طريق الاتصال أو الاستدعاء أو الذهاب إلى بيتهم، لكنهم وجدوا جميع الأطفال موجودين بصحبة أهلهم ولا يوجد طفل متغيب. هنا توصل رجال الأمن أن هذا الطفل قد يكون ولد ولادة منزلية أو بعيادة خارجية بإجراءات غير قانونية. تعقد الأمر أكثر فأكثر، فقرر رجال الأمن البحث عن مصادر الأشياء التي وجدوها مع الطفل وخاصة علبة الحليب، وهذا يعتبر من أصعب الطرق التي يستخدمها رجال المباحث للبحث عن المتهم. ومن المعروف أن وزارة الصحة تلزم وجود أرقام تسلسلية على المنتجات الغذائية الخاصة بالأطفال من أجل الحماية. قام رجال الأمن بأخذ الرقم التسلسلي الموجود على علبة الحليب وذهبوا به على الشركة التي تصدر هذا النوع من حليب الأطفال، وتم سؤالهم إذا كان بإمكانهم معرفة من قام بشراء علبة الحليب هذه عن طريق الرقم التسلسلي، فقالوا بالشركة أنه من المستحيل معرفة هذا الأمر لأنه يتم تصدير للسوق أكثر من 50,000 علبة حليب شهريا. هنا طلب منهم رجال الأمن أن يخبروهم برقم الصندوق التي كانت فيه علبة الحليب هذه. هنا أخذت الشركة الرقم التسلسلي الموجود على علبة الحليب، وبالفعل استطاعوا تحديد رقم الصندوق الذي كانت به هذه العلبة. هنا قال لهم رجال الأمن من الذي أخذ هذا الصندوق بالتحديد ليقوم بتوزيعه بالسوق. قالوا لهم أنهم يعطونها للمندوبين بينما يقوم المندوبين بتوزيعها على السوق، وبالفعل تمكنت الشركة من تحديد المندوب الذي أخذ هذا الصندوق ليقوم بتوزيعه في السوق، فقام رجال الأمن باستدعاء هذا المندوب على الفور، وعندما حضر سألوه عن أين بالضبط قام بتوزيع هذه العلبة من الحليب، فقال لهم أنه يقوم بتوزيع صندوق الحليب كاملا على حوالي 7 صيدليات أو 3 مستشفيات أو بعض الأماكن في الأسواق الشعبية. تعقد الأمر أكثر بالنسبة لرجال الأمن، لكنهم بعد البحث جيدا تبين لهم أنه قام بتوزيع الصندوق على 15 موقع من بينها 7 صيدليات وبعض الأسواق. هنا أخذ رجال الأمن رقم الصندوق ورقم علبة الحليب وذهبوا ليسألوا الصيدليات والأسواق التي تم تحديدها إذا قد قاموا ببيع هذه العلبة من الحليب، لكنهم قالوا جميعا لا، لم نقم ببيعها على الإطلاق ما عدا صيدلية واحدة. بعد أن فحصت الرقم التسلسلي للعلبة على سيستم الصيدلية أقرت أن العلبة قد تم بيعها من داخل الصيدلية. هنا سألهم رجال الأمن هل تتذكرون من الذي قام بشرائها؟ فقامت الصيدلية بفحص البيانات بالسيستم فوجدوا أن المشتري قد قام بشرائها عن طريق الدفع نقدا ولا يوجد له أي بيانات لديهم. فقال لهم رجال الأمن هل هذا الشخص الذي قام بشراء علبة الحليب قام بشراء أنبوب من كريم الأطفال معه في نفس اليوم؟ وبعد أن قامت الصيدلية بفحص السيستم مرة أخرى بالفعل وجدوا أن هذا المشتري قد قام بشراء أنبوب الكريم مع علبة الحليب في نفس الوقت.
هنا طلب منهم رجال الأمن أن يطلعوا على تسجيل كاميرات المراقبة الخاصة بالصيدلية بيوم بيع علبة الحليب والكريم. هنا أخبرهم صاحب الصيدلية بأن الكاميرا تسجل فقط لمدة آخر 45 يوم. هنا ظل الجميع على ترقب، لكن لحسن حظهم بعد أن قاموا بفحص الكاميرات تبين أنها لا زالت تحتفظ بالتسجيل، وكان هذا اليوم 45 ولكنها لم تصل لوقت بيع العلبة ليتم حذف التسجيلات في هذا التوقيت. وبعد أن قاموا بفحص الكاميرا تبين أن امرأتين قد دخلت الصيدلية وقاموا بشراء علبة الحليب والكريم، ولكن الكاميرا لم تستطع تحديد ملامحهم لأن وجوههم كانت مغطاة. فقام رجال الأمن بفحص الكاميرا الخارجية للصيدلية فتبين أنهم قد صعدوا إلى سيارة تاكسي، ولحسن الحظ استطاعت الكاميرا الخارجية كشف رقم لوحة سيارة التاكسي، فتم تحديد هوية صاحب التاكسي وقاموا باستدعائه، وتم سؤاله إذا كان يتذكر اليوم الذي قام فيه بتوصيل هذين المرأتين للصيدلية، فقال لهم نعم أتذكر. قالوا له من أين أتيت بهم؟ قال لهم أنه لا يتذكر من أين أتى بهم. هنا قام رجال الأمن بتضييق الخناق عليه بعد أن أصابتهم الشكوك به، فتبين لهم أنه زوج إحدى المرأتين الذي قام بتوصيلهم، وأخبرهم أنه عندما انتهى من عمله كسائق تاكسي في ذلك اليوم اتصل عليه زوج أخته السوري وأخبره أن لديه مشكلة، وعندما توجه إليه سائق التاكسي أخبره أنه قد تزوج من فتاة فلبينية سرا، وأنه اتفق معها أن لا ينجبوا أطفال لأنه متزوج ولا يريد أن تحدث مشاكل كثيرة مع زوجته. ولكن في أحد الأيام أخبرته الفتاة أنها قد حملت منه، فاعتقد أنها قامت بذلك عن قصد وخالفت الاتفاق بينهم، فانتظر حتى يوم الولادة وأجبرها على الولادة داخل البيت حتى لا يذهبوا إلى مستشفى ويطلبوا منهم أوراق وبيانات. والذي ساعد في الولادة هي زوجته الأولى وزوجة نسيبو سائق التاكسي، وذلك بعد أن اعترف لزوجته وأخبرها أنه لا يريد زوجته الفلبينية مرة أخرى. وكانت الزوجة الأولى هي صاحبة فكرة أن يقوم الزوج بحجزها وجعلها تولد بالمنزل، وبعدما قاموا بربطها وتوليدها بالشقة أخبرها بأنه سيقوم بقتل الطفل، وأنه إذا قام بقتله حينها بإمكانهم أن يعيشوا معا ثانية، وكان كل ذلك بعض الحيل ليتخلص من الطفل دون حدوث له مشاكل من أم الطفل. هنا قام هذا الزوج بإرسال زوجته الأولى وزوجة سائق التاكسي إلى الصيدلية لكي يشتروا حليب الأطفال والكريم. هنا أخذ هذا الزوج الطفل ومعه الحليب والكريم وقام بإلقائه فجرا أمام باب المسجد. هنا سأله رجال الأمن لماذا قام هذا الزوج بالكتابة على الورقة روح الله لا يردك. قال لهم أن هذا الزوج كان يريد أن يبين لزوجته الأولى أنه لا يريد الطفل ولا زوجته الثانية، لذلك كتب هذه الرسالة أمامها ووضعها مع الطفل يثبت لها ذلك، وكان كل ذلك تفكير وطلب زوجته الأولى منه، فذلك التصرف بقمة الوحشية بالفعل. بعد اعترافات سائق التاكسي بكل ذلك تم إلقاء القبض على الزوج وعلى زوجته الأولى لاعتبارها شريك أساسي بالجريمة، وتم إلقاء القبض على زوجة سائق التاكسي أيضا لأنها متهمة أيضا بالمشاركة في خطف وحجز الزوجة الفلبينية، وكذلك الشروع في قتلها بسبب إجبارها على الولادة داخل البيت. وقامت قوة من رجال الأمن على الفور بالذهاب إلى الشقة المحتجز بها الزوجة الفلبينية، فوجدوا أنها كانت على وشك الموت، وكذلك ظل سائق التاكسي محتجز لديهم لأنه يعتبر مشارك في هذه الجريمة. تم تحويلهم جميعا إلى المحكمة، فتم الحكم على سائق التاكسي وعلى المرأتين بالسجن لمدة 5 سنوات، وحكم على الزوجة المتهمة الرئيسي بالسجن لمدة 7 سنوات، وبعد أن يقضوا عقوبتهم يتم ترحيلهم جميعا من الكويت، وتم تسليم الزوجة الفلبينية إلى سفارتها بالكويت لكي تتولى أمرها هي وطفلها. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.